مساء النور متتبعي الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده باذن الله، وكون دائما خفيف على قلوبكم وعلى حسن الظن ديالكم. اليوم جيت بمقلب لينا وريان، غادي ندير مقلب الموت، ندير على اساس انني ميته والدم، ماشي ميته، المهم غادي بحال الا كان موت والدم فمي والدم، غادي ندير هنا شويه الدم وغادي باش نشوف الرياكسيون ديال ريان ولينا، ونشوف واش هاد التعب كله كيمشي بالزيرو ولا راهم كيبغيوني. هنايا جبت هذا الماكياج ديالي، وكيف ما كتشوفوا غادي نهرقو شويه على كبوطي وغادي نهرقو هنايا على فمي على اساس الدم، وغادي نشوف ردات الفعل ديالهم واش غادي يتخلعوا وشنو غادي تكون الرياكسيون ديالهم. بالحق اول مره غنجرب، ما عرفش كيفاش يجي هاد البرانك. انا درته في البيت ديالهم لان عندي واحد البليصه كنحط فيها التليفون، اما الا درته في شي بلاصه اخرى ما غاديش نعرف. وديك المره اللي كنت درت غير المقلب كنت درته بالكاميرا القداميه وكان كيبان كيصور، دابا غادي نديرو بالكاميرا اللورانيه وغادي نشوفه، وهذا هو اللي غادي ندير. وهانتوما معايا ما عرفتش واش هذا الشيء غيزول ولا ما غيزولش. ما عرفتش هانتوما كيما كتشوفو. Yeah.
ايه يا الولاد، ايه حمقت راسي والروينه في الاخر. شو مالك؟ زازا اجي ترى معاه مكياج. سناك مكياج هدر الدم هات بدك سناك الدم. ها لا شوف الدم وش الدم الدم هاد الدم. ايوا يا اخواتي درنا المقلب الساعة ما هنا مقلب قلك مكياج. انا مطورين عندي ولادي. السلام عليكم. نتمنى المهم ما جاش البرانك، ما عرفتش غادي واش نحط هاد لا فيديو ولا ما نحطوش، ما عرفتش. المهم ما عرفتش بغيت نديرو مقلب الساعه وزعما ومصباح انا كنتقاتل فين خبال الكاميرا والبنور. وشوف راس علي كنت انا راني هنايا راه يمكن كيقلب منين دخل وداكشي كان كيقلب على الكاميرا. ودابا المشكله هادشي راه ما كيزوج وهادشي مش ما عرفتش الدراري صغار وعاقو زعما كنت انا ما يعيقوش بهاد الخزابير هاد الساعه عاقو مشى لي كلشي فالصو. ما عرفتش واش هاد لا فيديو غنحطو ولا ما غاديش نحطو. المهم غير باش تضحكوا شويه وصافي. اما راه ما صدقش المقلب. ايوا نتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم. هادشي اللي عطا الله يتما نتقاتل باش ندير هاد البرانك. عرفتي راه شي 4 سيمانات وانا كان هذا باش ندير هاد البرانك. الساعه اليوم الغلب الله عاقو بيا قالك هادشي مكياج، ولكن ان شاء الله يكون خير. مازال اللي جاي صادم.